تحياتنا لكم داخل ارض الوطن خارج ارض الوطن. اليوم جينا معكم للرحبه ديال الحواله. هانتوما الخوت كاين الخير تبارك الله والكره كاين الغلا. خوتي المغاربه هانتوما خوتي شحال هاد المبروك اخويا 35000 والله يدخل عليكم بالصحيحه اخوتي. ما تقدروا حتى واحد اخوتي 39000 راه نعيدوا اخوتي راه الموت اخوتي والله الا اخوتي الغلا. اشنو بان لكم الرجال تبانوا معانا؟ بان اخي الغلا بانوش معانا بغيتو تبانوا معانا بانوا معانا راه اخوكم صحافي جريدة المساء. تالي نواصل عمي هذا تالي نواصل 60 عمي اللهم بارك اللهم بارك. خصك شي موطور عمي خصك شي موطور هوندا راه فيديو موطور وكل شيء يوتيوبرز وخدام وكل شيء راك عارف. تحياتي للخوت هانتوما خوتي هانتوما الرجال وليك انت وليك انت شوف 60000 ريال اخوتي حولي 90000 هذا تبقى تشوي العام كامل العام كامل وانت تشوي هاي دورة تشوي على الغدي 90000 مليح مليح والهاي دورة تشوي على الغدي 90000 انا اخوتي المغاربة انا اخوتي الناس اللي عايشة في اوروبا ما تذبح شحال هذا اخويا 54 تبارك الله تبارك الله تبارك الله تحياتي لك خويا. احنا خوتي ندخلوا شويه لداخل الدراري قصدنا شي واحد الموطور صافي خليو الموطور. ادانا الاخوان انتم تشوفوا الرحبه هذه الرحبه اللي كاينه في السله. ضربوا ضربوا شنو دايره خونا ضربوا على الخروف من خارج تحسن لي يا خويا ديكرا دي هادي قرع عليه قرع عليه قرع عليه اخويا قرع عليه قرع عليه دي دي كاس لقا ماكس من فرنسا حنا تنقرعوا الخروف اللي غنجيبوا لك لفرنسا هذا راه غنصيفطوا لك في ميساج لقا ماكس خلونا نشوفوا واش كاين الغلا هذا باينه فيه بيع وشرايه خوتي الله خوتي هاد السيد هذا جيت لعندو لهنايا بان لي عندو داكشي على قد الحال والله الا على قد الحال تالين اخويا تالين تالين من خروفة 17000 خويا خروفة خوتي 17000 ها انتوما خوتي رغنا معانا عسى رغنا معاه راكدة تالين اخويا تجدي هذا تالين تجدي 16 ماشي بزاف وندورو نشوفو السوق شنو فيه وين معاه هانتوما الاخوان سلام هاني يا خويا بخير وهداك واش نشدك هاني بخير كي دايره الامور هنا خدام شويه بخير كاين الغلا اخي الله يحفظك واش دير نصورو شي فلوق الدراري امين اخويا تحياتي للدراري خوكم راه معروف هانتوما الخوت ديديكاس لدوار الشريحه خونا الله يسهل عليه هانتوما الناس اللي ما عندهاش دار ما هذا تذبحوا بلا ما تعلقوا بلا والو خشي فران وخرجوا ديريكت راك معيط شالينا خويا 1500 30000 وانتم اخوت 30000 ريال الله يسهل عليكم 30000 ريال اخوتي 30000 سمعتوا شنو قال اخوتي سمعتوا شنو قال وقال 30000 اخوتي وما عرفتوا الجمهور والله ما عرفتوا واش مش ولا حولي قال لي ب 30000 نسولوا خويا تالين اخويا هذا 35 خوتي ولد البلاندي قناه سلاوي حر بلا ما تعيدوا هذا العام الرجال الله يرحم لكم اللي عنده شي مشي ذبحوا لا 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 ما شديتكش اخويا شديت الحول لا لا والله ما شديتش قال كامل ما شديتش كامل قدام ما لوحكش ما لوحكش اخويا لا راجل انا ما لوحكش اسعد الدراري ما تبغيش تصور تي تخدم هادشي في المونتاج اخويا عاد تي تلاح عبد الغفور فين ها ضروري ولا ما حارب الشياش غتدخل لك السوق السلام عليكم الرجال اخويا ندير شي اخوتي مرحبا مرحبا اخويا الحولي انتوما تالين اخويا هذا الراجل هذا 37000 هذاك طناز هذاك ليه مش قال لي 30000 ها انتوما الرجال والله الا خوتي حولية يا خويا ماشي حولي حولية خويا تسحب لي حولي وحشينا باش تلفت اخويا سمحوا لي يا رجال
نعاود الإعادة تشال المالة معنا خوتي واحد الحولية هي ب 30,000 ما شفتش شايف تشال سير هاني الشمس الشمس هاني الشمس هاني الشمس عشيري وداروا لي سهل عليكم الرجال الزين كاين عندنا الزين الزين كاين والله شي كاين الزين هاي بغا تعلق كاع وكان عند الكرون كنت تجيبها ب 70 70 علاش نقول انا داكشي داكشي مريض هاني خويا مش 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 م